بونجور البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا مزيان. اليوم جيتكم بنوفيل فيديو اللي راكم قريتو في لي تيتر بيان سور تاع مشترياتي. هادو المشتريات اللي شريتهم تاع لي برودوي كوزميتيك. بيان سور واش راح نوري لكم كابابل يعجب البعض كيما كابابل ما يعجبش. واللي ما تحبش البرودوي كوزميتيك سيباراتهم كاع تشوفوا لا فيديو. لازم تجي تروح للفيديو تاعها. انا نوريكم واش شريت. لا بليبار تاع البرودوي مازال ما نسيتهمش، لا بروميير فوا نشريهم. ابري كي نسيهم نبدو لكم اسكو عجبوني ما عجبونيش كامل، ويبقاو دي بيان هاد شريت اللي ما عجبهاش بيان سور ما تشريش. راح معايا كلو لا فيديو. هادو هما لي برودوي البنات، درتهم لهنايا باش ما ننسى حتى حاجه. فوالا نبداو مع لو بروميير برودوي اللي شريت هذا لو شامبوان بروتيليس اللي راهو داير حاله نتاع 1 لتر، سمعتهم بزاف يهضروا عليه. فوالا غون فورمات فيه 1 لتر، يعني يكفيك بزاف. فوالا كش داير. شريت تاع شوفو سيك، ما كنت راح نشري نتاع تو تيب دو شوفو مي ريحته نو ما عجبتنيش، دونك شريت تاع شوفو سيك باسكو ريحته هايله. هذا نورمالمون تاع لي نوازيت. فوالا ابري مازال ما سيتو، كي نسيه ان شاء الله بربي نمد لكم لو روندو تاعو. شريت تاني هاد لابري شامبوان اللي رخيص وشباب وهايل. شريت في لو موف كلير نتاعو تاع بيرس. هذا ريحته شابه الشباب، انا خرج عليا ورخيص، يدير يا ربي 14000 تلقاوه اونتر 14 15000 هكذا ما يديباسيش. وشباب ريحته تبقى في الشعر ميم كي تنشفوه وكلش يبقى في الشعر، ريحته هايله. انا سيت لو بلون لو فير، وهذا لي كولور الاخرين ماشي بزاف ريحتهم شابه، مي هذا ما شاء الله. لي جيل دوش نتاع فينوس راكم كامل تعرفوهم. هذا الجيل دوش اكسفوليون تاع فينوس هايلين بزاف شابين. سيت جربي سيتهم لا بليبار تاعهم سيت نتاع لي فريز نتاع نوات كوكو نتاع يا ربي واش سيت ثاني سيت هذاك اللي فيه دي بتي كور هكا. وهاد الخطره شريت تاع البيش نسيه، ريحتهم شابه. واللي حبت جيل دوش ابيتي بري بيان سور فينوس توجور تلقاوه. ديودورون داف تاع السيترون بيان سور تاع الصيف وقته. توجور في الصيف نحب السيترون ولا فاني ولا هاد الروايح اللي خفاف. هذا نتاع ابو سعد ثاني لي بروم تاع ابو سعد جولد باترفلاي. سي لا بروميير فوا ثاني كنشريه. شفت بزاف البنات داروا عليه. شفت لو روز وهذا لو دوري، عجبني لو دوري باسكو ريحته خفيفه، الغوز ريحته شويه قويه. فوالا ثاني سي لا بروميير فوا اللي نسيه. لو سيروم شريت هذا نتاع بافيا. فوالا نتاع بافيا ثاني سي لا بروميير فوا نشوفو. وشفت لا مارك رفت لو جون هو لو بروميي بلا ما نحوس كل تيب دو شوفو، رفت عجبتني ريحته دونك ديتو. هذا نتاع نورمالمون شوفو سيك. فوالا هاي ليكم شوفو سيك. انا ما عنديش لي شوفو سيك بزاف مي بون نسييه باسكو عجبتني ريحته. لو ستيك تاني انا نستعمل بوكو بلوس تاع دوف. حبيت نسيي ريكسونا لو روز هذا باسكو ريحته عجبتني هايل بزاف. لي بري البنات بالك نديرهم لكم في المونتاج تاع لا فيديو، نخليهم لكم لتحت باسكو مانيش شافيه 100% على لي بري. شغل شريت من عند كوزميتيك واحد. شريت شوشو دبان لو غري كارت من الغوز غوز وهذا اللي فيهم لي بونبون عجبوني حبيت نسييه. فوالا هذا لو فون دو تان ثاني سي لا بروميير فوا نشوفو، لا بروميير فوا نسييه. راني دوكا بوكو بلوس في الغوبي روز، هذيك الغوبي روز اللي خرجت جديده جايه تبريلي. وهذا نصحوني به قلت علاش لا نسييه. وثاني هذا تاع لي فون دو تان بيتي بري، هذا وقت شريته 45 50,000 خفيف. نسييه ابخي نمد لكم النتيجه. هذا العكسه لا بتيت بروسون سيليكون تاع الوجه حبيت نسيها، شريتها في لوغون بامبا ثاني ما كانت عندي تاع بروميير فوا نسيها. شريت ان بتي بوندو هكا تاع سيوفي جاي. فوالا كيفاش داير من بومبي
ما يتزين. هذا باغ كونطخ فيه بزاف لي كولور، كاين نوار بيج، كاين لي كولور نتاعو شابين، مي كوم عندي نوار عندي غاز عندي وقيلا ارجون، حبيت ندي واحد بلون تاع الصيف باسكو شباب ويتلبس مع كل شيء. لي فيرني فوالا واش شريت. بون نبدا تاع فرفاشه، شريت هذوما لي دو تاع فرفاشه، لو روج تاع فرفاشه بزاف شباب، ولو موف هذا حبيت نسيه. لا فيريتي كانوا ان بروموسيون، كندير لهم كوزميتيك كندير لهم بروموسيون 20000 دونك ديت زوج. لي زوط كولور كانوا كامل في الكلار، كاين نيود كاين البلون ترانسبارون اي تو، انا عندي بزاف منهم دونك حبيت نسيه هذوما لي جو شويه فرونسي. وهذا نتاع لا مارك ايمي بيوتي، هذا عجبتني قرعته، عجبتني القرعه باسكو تشبه للقرعه نتاع السي تاع البارفان تاع السي، عجبتني. ومام في لاكوافيس تجي شابه. مالوغوزمون لقيت غير هاد لا كولور ولي زوط كولور كامل كلير. ابري كاين القرفون سيتي نزيد وحده ولا باش نحطهم اونصومبل. فوالا ثاني شريت هاد لابغوس نتاع بلوتو البانسو تاع فاراجو باسكو ما عنديش. عندي شريت هذيك لا بوشيت، ما اون جينيرال لي بوشيت اللي تشوفون فيه كامل لو كيت تاع لي بانسو يجي فيها البانسو تاع فاراجو، يتلقاوه الصغير يتلقاوه الكبير نتاع واسمو نتاع الهايلايت. دونك انا نحب هذا الميديوم، شريت في المتوسط. فوالا ماو كبير ماو صغير، هذا شريته 45000. فوالا كيفاش داير وشباب الريش تاعو رطب وما يطيرش. فوالا دوكا التوالا بقاو لي بريون ليف. بون هادو دو بريون ليف، هذا نوت وهذا روبي روز. وشريت عندي بال تاع شكون تاع كيس بيوتي. فوالا دوك نسواتشي لكم لي بريون ليف شابين بزاف. هذا شريته في الكلير، نوت شريته في الكولور كلير. فوالا لا كولور هكذا راهو يبان شويه جوغ يبريي، مي ابري يولي مات كي ينشف. هذه هي لا كولور شابه بزاف نتاع الصيف نتاع البحر نتاع برونزاج سورتو. وكاين هذا نتاع روبي روز، هذا جاي شويه فرونسي سواري ولا تكوني لابسه، هذا يجي مع النوار يجي مع السواري يجي. فوالا كيفاش داير لو دوزيام. في لا كاميرا راهو يبان روج، باغ كونطخ هو رايح للموف شويه. فوالا لا كولور. وهذا اللي بان ثاني لا بروميير فوا نسيه تاع كيس بيوتي تاع العسل. اصبروا نفتحوه. فوالا ما فيش بزاف، شوفوا صغير نسيه مازال ما سيته. هذا ثاني. فوالا هادو هما لي زارتيكل تاع الكوسميتيك اللي شريتهم. مازال نسوا الارتيكل دوك نوريهم. قالنا الارتيكل التالي البنات اللي هو هاد لي طونغ، هاد البنيره هذا دايره خفيفه. هادو لقيتهم من بروموسيون 65000 دونك بروفيتي ديت وحده. ان ميم طون جامي لبست عفسه في الماروك سواء في الحوايج ولا في لي شونسيون. دونك عجبتني قلت علاش لا نسيها نلبسها باسكو تجي شابه مع الجبيبات اي تو. فوالا خفيفه عجبتني مشيتها خفيفه. هادو هما لي زارتيكل اللي شريتهم، جيسبر يكونوا عجبوكم، جيسبر تكونوا استفدتوا. البنات تسمحوا لي على كاين الحس راهو برا ايتو، راهم كاين لي كرافو اي اوسي. قلتها في الديبي تاع لا فيديو ني حنعاودها دوكا، ماشي لازم يعجبكم كامل لي برودوي وماشي لازم يعجبكم واش نشري باسكو كل وحده والكون تاعها، كل وحده واش تحب دير واش ما تحبش دير. كاين تحب دير دي برودوي غاليين لي برودوي تاع لا هوت غام، كاين تحب دير حاجه في السامبل. كل وحده واش تحب. دونك انا ما نقدرش نوبليجي عليكم، انا وريت لكم واش شريت. جيسبر ان شاء الله يكون عجبكم، جيسبر تكونوا استفدتوا ديتوا اون ايدي باغ اكزومبل هكا. وكي نعاود نسيهم بيان سور نعاود نمد لكم النتيجه اسكو عجبوني اسكو ما عجبونيش. سمحوا لي بزاف الا طولت عليكم، وتهلاو في روحكم. ما تنساوش ديروا لي ابوني الا حبيتوا بيان سور، ديروا لي دي جيم بيان سور الا حبيتوا اوسي. تهلاو بزاف في روحكم. ان شاء الله لا بروشين فيديو ان شاء الله تكون بلوز انتريسونت.
مدوا لي رايكم اون كومونتير بيان سور، وتهلاو بزاف بزاف في روحكم. باي باي.